جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. ليش صافن بالأكل؟ كل كل، هذا الأكل ببلاش، كل. ما بدي أكل ولا أشرب، طلعني من هون مشان الله، بترجاك خليني أرجع لعند مرتي وأولادي. يا شباب الضيعة، يا شباب الضيعة، بعد شوي رح يصير في سباق بالجري، يلي حابب يشارك أو يتفرج يلحقنا على ساحة التجمع الكبير. الخبر الحلو انه اغنياء الضيعة تبرعوا ب5000 روبية مشان نقدمها للربحان. يا شباب الضيعة استغلوا الفرصة يا شباب، بعد شوي رح يصير في سباق بالجري، لاقونا بساحة التجمع الكبير. الاغنياء رح يدفعوا 5000 روبية كاش للربحان. اهلا وسهلا بالشباب، انتو جاهزين؟ السباق رح يبدا من هون، كلياتكم لازم تقطعوا الحرش وتوصلوا لعند الجبل، وبعدين بترجعوا من نفس الطريق، ويلي بيوصل اول واحد بيكون الربحان وبياخذ ال5000 روبية. الكل جاهز؟ ايه.